ايوا يجي السلام عليكم الاخوات، كل شيء سمح نتاعي خبي مشاركة كي كنت شي نحجت المشاهدات ديالي. السلام عليكم كاملين بكم، نتمنى ان شاء الله كاملين كدوزوا الصيف ديالكم باحسن الاحوال. واش كاين شي تصهودات ولا؟ تبارك الله تبارك الله، كاين الصدى الاخوات كاملين بكم. اسويت ما يدرش نرحمو، ما يدرش نصهود، ما يدرش نربحها، ما طاح نتاش نربحها. نتمنى ان شاء الله تختح نتا ربحها في اول ميمي تعجب ربحها بنا مروزي تعجب شي ربحها قوي طاح شي نيشن كيف انتي دي سوارن. بحال قلت لكم مشاهدين ديالي، اللي كيعجب له البحر راه بصحته يمشي للبحر، ولكن اللي ما كيعجبوش البحر بحالي راه انا براسي كنعترف براسي ما كيعجبنيش البحر، ما كنمشيش للبحر. الا كتب ان شاء الله، يمكن من الكتاب نمشيو مع العائلة ان شاء الله يا ربي، واحد المرة ولا جوج في الصيف بركة. ولكن اللي كيعجب له الصيف كيعجب له البحر غير بصحته يمشي يتبحر والله، لحقاش هاد الصهودات خصهم غير البحر. وراه من شحال هادي ما شاركت معكم شي حاجة، ولكن هاد الفيديو ما نعرف فوقاش نشاركو معكم. المهم اليوم نبدا معكم هاد الفيديو. هاد اليوم هاد الشيء درتو الخميس، نكمل الفيديو الجمعة ان شاء الله يا ربي بحول الله. عندي واحد المهم دابا ما نقولكمش حتى الاخر ديال الفيديو. دابا بغيت نشارك معكم غير داكشي اللي وجدت. اما واخا كنت ناعسه ما الفيديو يبدا في داك كيف الخميس، ولكن نكمل الجمعة. روخا تشد شركة كي كنت من سوجده وها، ولكن عاد سوجده عاد قيمتها دي مسرايين. روخا من غير ميزي من غير جيرتها 100 كيلات. روخا غير عاد حمات، روخا نجمع كاع البواطات غير الحلوة نريشبوند وست رققت ست صبحانت. هاينا الاخوات ديالي نشارك معكم هادشي اللي درت اليوم، ولكن غدا ان شاء الله باقي ندير الحوايج اخرين. درت الحلوة ديال الريشبوند، جات رطبه تبارك الله. شفتوا صافي نديرها في الثلاجة. ودرت هاد درتهم بحال باكيطات، درت بحال الباكيط ولكن راطبين من الداخل. هادو ملي درت منهم الحار من الفوق، هادو محارين، وهادو ما درتش فيهم الحار. اما غنتناسي ما فينا ميخ غير الهريسه الصراع كانت قسنت فينا. المهم شراكة ديك كتبين كاع الحشوانه كنت ميزي ما خصنيش يغسل الكفتة. فينا ميخ غير الزنجله فينا وقيسنت شي، ولكن يجي العجينة ما هذاك نتيني غدو ستار سنتي دمر قطن نستيخل. عاودت نجمع خليتينا اتنتيا بلا مزيان وقت ورد حاجة دغيا تفادى. هاد الشركة كي كنت بين غروخه، ولكن هاد الشعر كمره ان شاء الله. غير بيتزا تعمر بيتزا قاتنت يا الطبقة وداي تنعاود حطيت في طام ساعة ولا نسيت فيها كيني بلا. بحال قلت لكم الاخوات ديالي، المهمات ديالي، صحاباتي، العائلة ديالي، كاملين كنشارك معكم اللي قسم الله كنشاركو معكم. هادو بيتزات درت واحد الطبقة من التحت واحد الطبقة هي من الفوق، حتى هادي المهم نغطي عليها بالسلوفان ونديرها في الثلاجة. حتى هادي راه كتعرفوا دابا الصاد حتى حاجة ما كتبقى مزيانه، هي كتبدل. ودرت هاد الحلوة هادي ديال النبيلة وصافي. ندخلها في الثلاجة. قصيت مع الحلويه كاع ثاني تي عادي والنبيله كاع سقاويت بغيطه الماريه الزبيب صافي. خدمت الشوكولاتي واني تيروح نتزوق تزاكي يا الزواقه بحال اللي قلت لكم المشاهدات ديالي. هادو درتهم غير بكاوكاو وداك غيطه ديال ماريا المهم ولكن داك غيطه ماريا كتعطي واحد النكهة زوينة. وشوية ديال وخدم جمعتها بالشوكولاته كحل وزوقتها شوية هذا ابيض وخلطته مع شوية ديال الشوكولاتة عاود في الكحل وعطاني هذا اللون ماشي بيض بزاف، المهم خلطيه. ولكن داك الشوكولاتة كحل درت غير منه شوية وصافي. دابا هادي ندخلها في الثلاجة، راه باقي ما شبراش راسها مزيان. المهم هادي تبقى في الثلاجة حتى هادي. المهم انا واسويت ما روحي ندير قيمنا فيها قيمة يا روخا فيها حاليا روخا هذا عمار ان شاء الله يناف روخا قاس وجد غدانيتي هذا شوية الطغياي اقد هذا عمار زاك التمر التمر هذا سبحان ويا كيدبو ما كرعي عادو طازي ماشي. صافي، بحال قلت لكم، دابا نهرس شوية هاد الكركاع، نرسع ونعمر بها التمر. هاد التمر زوين، جابها لي خويا في العيد، ولكن ما حليتوش، باقي ما حليتوش. كانت عندي واحدة اخرى، جاب لي واحدة اخرى كناكل منها، وهذه باقي ما حليتهاش. صافي، نعمر شوية التمر، ولكن حتى الغدا ان شاء الله نكمل معكم الفيديو. قصيت ما كيحديت كمرة على فيديو روخا نجرا شكا داك كيحيد ميلي غنجيني روخا كاع الحو شوية نكروفي ثاني دي الشعريه، الفلافل الالوان، سدراثه الزيتون ثانيتي يا زيت مغسقن الشعريه. صافي، الضميره اللي تجمعت سمجارين اقاطف هذا عماق ثنا مزيان ديال السيكال ثانيتي ديال الورقة دمقاده ديال الزينات البريوات. عاد فض عماق عاودتينا عاد. المهم عاد ديال بدي السين هذه مزيوره ميزيرو خا الورقة دغيا غي تكيتي السيتاريح خا نويد الورقة روخا وزمات كي دار دوري تيجوفو سواقي قصح، يعني تسوجد كل شيء. نحن ويت دم يا وجد. هيا انا الاخوات ديالي بغيت نكمل معكم هذا الفيديو. درت هنايا الحشوه ديال هذه ديال الكروبيت، نعمر بها السيكالا، نعملو بالكروبيت، والبريوطه نعملو هكا بالدجاج والشعريه وشوية الزيتون، وداك التغميره جمعتها بالبيض. الورقة كبيرة ندير بها البريوات، وهذه صغيرة ندير بها السيكال، وباقي نعمر حتى هادو. باقي نوجد الحاجة اخرى. كان كتعرفوا راه الورقة ما درتهاش في الدار، ما عنديش الوقت. لو كان عندي الوقت نديرها في الدار حسن، ولكن راه كتعرفوا واحد اليد ما تقدريش ديري هادشي كامل غير بوحديتك. المهم كنوجد بشوية بشوية النهار. دابا اليوم هادشي اللي درت، وباقي نكمل معكم الحاجات اخرين ان شاء الله. صافي، روخا تعمر البريوات دوش تشاركا كي كندوا، يعني اي وحده ما شاء الله سنة تعمر البريوات السيكال كوريج مين يقسم ميزي غيعمر. خيركم في داركم الحباب ديالي كاملين، غير بغيت نشارك معكم وصافي. هادشي اللي كندير، يعني كل واحد كيشارك شنو كيدير في نهارو وصافي. نسيت مروحة هاد عمار كلشي تسنن تاع عمار مخي طراح السلع البيس تبارك الله. ديمغاين المغرب ديمغربيين الناقة كلشي ماشي اي واحد روح يستنى يستوجد. المبتدئات عاود خليه ترمدن شوي شوي، تعاود حتى بنا ما ترمدن تخليه تلقاو دي خريق حديث ودي خريق حديث. راه حتى شي واحد بخلق عارف كلشي، حنايا براسنا باقي كنتعلموا الصراحة تقال. ايوا هادشي اللي كاين الحباب ديالي. نعمر هادشي اللي غادي نوجدو عاود نشاركو معكم. دابا كملت البريوات هادو بالدجاج، ولكن خصني دغيا نديرهم في الفريغو لحقاش ما غنطيبهمش اليوم. اقزيت ما ياخذ البريوات قاتنا نويا زين روخا، ولكن روخا خصني ندير في فريغو ميزي دغيا روخا كرحمو يا قاد زين جهنم نهارا. الله يلطف بينا. المهم الحمد لله وكلشي الله تعالى، ولكن السلعة بيج الحرارة مع روخا ندير فريغو. دغيا حموضه تفو يتبادل الورقة ميزي دغيا تقاس لقد زاد تكد الطوقز ميزي نتسنى شي روخا حتى تحت الجاع عاد غاتنتي تكسا. صافي نسيت كوفاران ونقلع شي كي الزيت. كيعجبني نديرهم في الفران. الاخوات ديالي ما كنديرهمش هكا في الزيت، ولكن خصني دغيا دابا عاد نعمر السيكار. باقي ما عمرتش السيكار حتى ندي هادو من الثلاجة نديرهم في الفريكو عاد نجي ندير السيكار. اقا بديغ ستيحميغ اقا كلشي طوات سوج دخدنت. المهم كلشي من تخيدرو خازيني بلا اقا غادا دار كلشي غادي يحمى. اقا البريوات يختنت عندي تيحمانت خيثنت. عما عاود غوما ميانيناف عما حتى ديال سواتون غاز فروماج الزيتون. قري عاوضينا في البريوات ذا سيقال هذا راه انا سيت ما كنت تشارك فيديويا بحال قلت لكم المشاهدات ديالي. دابا زولت هادشي كامل من الثلاجة. صافي بديت كنسخن، كندير القهوة، ندير اتاي، لحقاش اليوم عرضت على الوسط ديالي جايين من اوروبا، ولوسي ومراتو وولادو وحماتي والوسط اللي هنايا عاود. صافي دابا كنبدا ودرت شي حاجة اخرى عاود. صافي وجدت هادشي عاود كامل، راه وجدت هنايا على الطابله، عمرت شوية ديال التميرات بالكركاع. المهم شاركت معكم الفيديو كامل ها هو. وجدت هنايا الكيسان ديالي ديال القهوة ديال اتاي. هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي. اما كنت لحقاش غطيت عليهم باش ما يجيش شي دبان ولا شي حاجة. صافي دابا ندخل للكوزينه وصافي نسخن داكشي كامل. هي انا سخنت دابا هادشي كامل اللي غيسخن، راه كملتو. حتى البريوات والسيكار درتهم في الفران، ما قليتش في الزيت، في الفران حسن. هذا قطعته على جوج. صافي دابا هادشي كامل سخون. اقصيت من المهم روح منايا كلشي السيحميخ. البريوات السيكار كاع نقفران حسن، يا الزيت جمع الزيت بزاف. صافي كلشي السيحميخ روح مني تجانو فران. صافي روحا ان شاء الله نرقاوانيتي. صحت كنت وراحت كنت كلشي تنيت كنشي نحجب. صحت كنت العشية كنت بنادم سواي تشارك داكي كنت بنادم مني دكوا كلش تخيرس كدا داتين. كل وحده عندها خيرها في دار. الاخوات ديالي كاملين غير كنشارك معاكم. الانسان اللي اي حاجة كيديرها كتشاركها معاكم وصافي.